هل تعاني من التهاب الجيوب الأنفية، احتقان الأنف، حساسية الأنف أو الشخير؟ كل هذه المشاكل ستصبح من الماضي مع هذا الجهاز الذي يعمل بالعلاج بالضوء الأحمر. يساعد في القضاء على الجيوب الأنفية واحتقان الأنف والشخير وجميع مشاكل الأنف، كما أنه يعالج تورم الأنف ويضمن التنفس السلس في جميع الأوقات ويعزز الاسترخاء ويوفر الراحة. استعمله 15 دقيقة يوميا فقط وستختفي هذه المشاكل التي تعاني منها. يعمل هذا الجهاز بضوء أحمر بعمق 660 نانومتر، والذي ثبت سريريا على أنه أفضل علاج لالتهاب الجيوب الأنفية واحتقان الأنف والشخير. قل وداعا لاحتقان الأنف والجيوب الأنفية بدون جراحة وبدون أدوية. اطلبه الآن، التوصيل مجاني لجميع مناطق الدفع عند الاستلام.